صباح الخير عليكم يا عراق الحبيب. طبعا هذا الخبر اللي سمعتوه هاي إشاعة. أنا بخير وبسلامة وصحتي زينة، بس مع الأسف الشديد يعني إشاعة مغرضة ما محببة، أذتني وأذت أطفالي وأذت أعيال أحفادي، وأنا يعني بصفة خاصة أنا تأذيت. يعني ليش هاي الإشاعة ما حلوة؟ يعني إنسان، يعني الموت يعني هو النهاية. ليش موتوني؟ شنو اللي سويته لهم؟ مع الأسف هذا الشخص اللي بدون ضمير، ما عنده ضمير وما عنده إحساس، يعني ما فكر إنه أني أم، يعني أم وعندي أولاد وعندي أحفاد وجمهوري خاصة، من يسمع هذا الخبر يعني كلش يتأذى. يعني الحقيقة حتى الناس اجتني للبيت تريد يعني تتأكد من وجودي، انه اني صحيح هاي يعني عايشة. يعني والله يعني هم يعني اني تعبت، كلش تعبت، ما ادري واحد شو يقول، ما ادري يعني ايش واحد ايش قد ما يحكي ما يكفي. بس ما شاء الله تحبك، اللي تحبني طبعا اشكرهم، وهم تاج على راسي، جمهوري وحبايبي، وانا موجوده بوجودهم، واحبهم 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 بقد ما يحبوني، ناسي واهلي، جمهوري تاج على راسي.